السلام عليكم الاصدقاء ديالي، خوتي العزاز، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. اصدقاء ديالي، قبل ما نبداو في هذا الفيديو كنتمنى الناس اللي ما مشتركاش في القناة تشارك في القناة وتفعل الزر ديال الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. والناس اللي مازال ما دارش لينا like، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي تباركوا على ذاك ال like باش الفيديو هذا يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اصدقاء ديالي، ما غاديش نطول عليكم، غادي نخليكم تشوفوا هذا الفيديو لانني كنحاول دائما نجيب لكم فيديوهات حصرية وفي نفس الوقت كتعجبكم. اصدقاء ديالي، باش ما نطولش عليكم ندوزو نشوفوا الفيديو ونتلاقاو. كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بهذا الفيديو، كنتمنى تعطيوني الاراء ديالكم من خلال التعليقات. الناس اللي مازال ما داروش لينا like، كنتمنى من الصميم ديال القلب ديالي تباركوا على ذاك ال like باش الفيديو هذا يوصل لجميع المغاربة في جميع انحاء العالم. اما الناس اللي ما مشتركينش في القناة، كل ما اشتركتوا في القناة فعلتوا الزر ديال الجرس كل ما توصلتوا بالجديد ديالنا. تهلاو لي فراسكم بزاف، موعدنا في فيديو قادم كيف العادة. كان معكم خوكم انوار من قناتكم وقناتنا انوار برو. تهلاو فراسكم، السلام عليكم.